عليكم خوتي، مرحبا بكم. جيناكم فيديو خفيف ظريف. قبل ما نبداو، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد مستقبلا بحول الله تعالى. اليوم جيناكم فيديو خصيصا عن تبهديله ووصمة عار اللي داروه اشباه الجزائريين في مباراة الصالة اللي داروها، هي مقيمة في الامارات، بين مباراة الاحياء والمشي ولا هذه، والله ما فهمتها، والله ما عايز جملة مفيدة باش نفهم هذه المباريات اللي داروها. ماشي même pas مديكلاريا في الاتحادية الجزائرية رغم المنتخبات الاخرى. شفنا ديك التبهديله، هذيك الوصمة عار اللي نسميها انايا، اللي داروه مباراة بين احياء، بين المنتخب الجزائري، شبه منتخب جزائري، واوكرانيا، اللي داو الصفعه وداو قعره تاع les buts في الشبكه، 9 contre buts، 9 أهداف مقابل 1 contre أوكرانيا. شفت أشباه جزائريين، شفت واحد مغني، je sais pas يغني، فيصل مينيو توحى، شفت كريم زياني، وشفت سفير طايدر. اول حاجه، c'est monsieur فيصل مينيو، فيصل الشباب كيما راك تسمي روحك، مازالك مأمن باللي انت لاعب؟ مازالك مأمن في راسك باللي انت لاعب؟ ما حقك تحلم، بصح ما تقدش تكون un joueur. شفتك البارح تلعب، كنت حاسس، كنت نشوف بالك باسين تطبلب في الغد باسين، انت ماشي كاع joueur. تاعك اقعد تغني، ما تجيبش ال domaine تاعك من الموسيقى وتجيبه للبولا، انت ماشي joueur تاعك، اقعد تغني. انت توحى يا الانستغرامر، انت joueur؟ توحى توحى بالاهداف المفتوحة والاهداف في الشبكه. ايه يا بابا ايه، وراكم باش تلعبوا بالجزائر. الجزائر على بالكم باللي لي زعق بالجزائر يتبهدل. مكان مازال ما ولدناش امه باش يتزعق بالجزائر. انك تزعق بالجزائر بهاد التبهديله اللي درتوها، عيب عليكم والله. مزيان اللي داروا statut تاع الاتحاد الجزائري اللي قالت باللي مازال غادي تفتح تحقيق، وان هذا المنتخب ما يمثلناش وما يمثلنيش، مع كل احتراماتي لهذا. انا نلوم اللي راه مسؤول على هؤلاء اللاعبين. ما صبش تخيل لي انستغرام، تخيل فيصل مينيو، والله لا اله الا محمد رسول الله. عيب عليكم، هذه بصمة عار اللي درتوها هذه هي.